احنا من قبل كانوا يسمونا شياتين، يعني انا راني فزت في la vidéo نتاع اني اكبر شياته، اكثر من قالوا لي انت اكثر من الدكتور ولد عباس، اكثر من السيرغول، اكثر من الاحزاب السياسية اكل تاع الاستمرارية. انا نقول اليوم انا شياته، بصح في خاطر المجاهد عبد العزيز بوتفليقه، في خاطر المجاهد عبد العزيز بوتفليقه.